يا خويا جينا الخروبه هكذا، حقنا لهنا ما كاش طاكسيات، les fraudeurs بداو يستغلوا في الفرصة، بلاصة من السطيف العلمة يديو 100,000، وراك تشوف يا خويا الناس قاعد تكريسي يا خويا 150,000 بلاصة. قال يا ما لا، هما على بالك واش يديروا les fraudeurs هادو، هما يستغلوا، راهم يدوروا هنايا بلاصة اللي ما فيهاش transport ناقصه يطيحوا عليها كي الذبان. هذه هي الحكاية خويا. ويزيد لك يقول لك السومه زيادة 50%، قال يدي 100,000 150,000، زيد لك 50%. شوف، انا مانيش voyageur على كل حال، عندي un colis نبعثو للسطيف، كاين un clandestin يفرض في السومه تاعو double prix، donc ما نقدرش، ما قضية confiance، demande 1500 دينار. bon ماشي معايا، مع deux voyageurs. الحجة تاعو قال لك parce que نعاود نرجع فارغ، c'est clandestin، هو ما فين 800 دينار، 80,000 على حساب العام اللي فات. bon اليوم على كل حال قال لك c'est le week-end، donc ناقصين les taxis pour la destination تاع سطيف، d'accord. بصح حتى تشوف les conditions وين راهم يعني مريحين المواطنين، الواحد علامة استفهام. كاين décalage في l'aller في ال retour. حنا عندنا démarrage من سطيف، الناس automatiquement تروح من Alger، تروح باه دير الموسم نتاعها. من سطيف ل Alger les clients ما كانش mouvement باه يطلع هو لنا، راح يطلع vide. كي يطلع vide لنا شكون يخلصوا في ال vide نتاعو؟ في الجزائر العاصمة راهي مفهومه. في ال début de semaine الشرق والغرب يبعث ل Alger centre، وفي ال week-end كاين العكس، الناس من Alger تروح. اذا كاين décalage تاع transport. انا مجرد سائق سيارة الاجرة، انا كي نلقى ال bénéfice تاعي، نلقى la course تاعي معايا نقدر نجي، كي ما نلقاش la course تاعي ما نقدرش نجي بالخساره. هيا واحد ما يخدم بالخساره هيا. اغلبية تاع الشرق ما كانش حتى طوموبيل، وهاد الغاشي يروحوا للصيف يعاودوا يبدلوا، ما كان لا قسنطينه لا عنابه لا سكيكدا لا قالمه سوق اهراس خنشله، هادو كاع ما كاش كراس، يجوا للصيف يعاودوا يبدلوا، والضغط طاح علينا هنا. الصباح يجوا، الصباح يطنقوا 10 15 20 برغيل على البكري، يجوا يعاودوا يولوا. العشية ما يجوش الناس حاب ال tour، اللي عنده ال tour تما يهبط معمر يلحق la charge. هاك شفتو غير الحق حل بيبان غير بالخميس، يصرى بالخميس، كل خميس، وهذا موسم هاو المولود هكذا. اقعد معايا تشوف قدامك كاع يجوا للصيف يبدلوا، فور بيك يروح منا من خروبه ويلحق للصيف، من تما يلقى كاين ال fraude، كاين الطاكسي، كل واحد وكيفه. الحد ما كاش كرارس ناقصين، هم بيتين تما، بيتين 30 كروسه تما في سطيف تاع الجزائر، كي يلحق له ما يقدرش يولي، لا يتبرد داخل الطوموبيل عاود يولي ما يقدرش.